سلام بنات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غدوزوا معايا النهار كيف ما كتشوفوا. اول حاجه حاطه القصريه. انا متاكده بلي اغلبيه العيالات المغربيات راه كيبداو بالعجينه هي الاولى في الصباح. بالخصوص صراحه ملي كنكون يعني جالسه في الدار ما غنخرج مع حتى شي حاجه، ضروري ما كنعجن الخبز في الدار. اليوم البنات، اليوم الحد، غنبدا معاكم هذا النهار. نتمنى تكونوا معايا، تكملوا معايا الفيديو ان شاء الله. غنشارك معكم وصفات مختلفه. مهم اول حاجه كيف قلت لكم غنبدا بها هي العجينه. اكيد بعد ما فطرنا ضروري الفطور هو الاول. فطرنا الحمد لله، جمعت المعينات ديال الفطور، ودابا غادي نبدا في العجينه. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا البنات، عندي نوريكم. عندي هنايا الدقيق، عندي الفورص، عندي هذا الدقيق ديال القمح ديال المغرب هذا البنات، عندي شويه ديال الشعير، وعندي القمح ديال هنايا اللي كنشريو العادي، وعندي شويه ديال الملحه والخميره وشويه ديال السكر. هادو هما المكونات اللي غدا نحتاج الخبز ديالي. المهم خبز عادي، كنحاول ما امكن انني ندخل فيه بحال هكا الشعير ولا هذا شوفان. كنديرو انا بزاف في الخبز، كندير فيه حتى إلان بعض المرات كندير فيه. المهم كل مره ضروري كندخل فيه بحال هكا الحبوب اللي هي ضروريه صراحه الصحه ديالنا. المهم غنبدا بالعجينه كيف قلت لكم. نبدا نخلط هاد المكونات. المهم غادي نعجن وهانتوما معايا وغادي ندوزو معايا النهار. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب. ودابا البنات كنبقى كنضيف الماء حتى يتخلط ليا العجين ديالي. المهم البنات انا العجينه ما كندلكاش صراحه، غير كنجمعها وصافي حتى كتولي على هذا الشكل هذا. ما كنحتاجوش اننا ندلكوه البنات. راه سر نجاح الخبز هو اننا نخليو العجينه مرخوفه، يعني ما تكونش العجينه قاصحه بزاف، ونغطيوها ونخليوها حتى تخمر مزيان عاد باش نديرو منها الخبيزات ديالنا. بهذه الطريقه العجينه كتطلق بوحدها، كتدلك بوحدها وكتعطينا نتيجه مزيانه. ندير منها كويرات على حساب القياس الخبز اللي بغينا. انا اليوم ما غاديش نديرهم في لاطا، يعني غندير خبزات شويه يكونوا متوسطين. حيدوا منها هكا الهواء. الا خليتوها خمرات البنات ما كتحتاجوش انكم تدلكوها، الخبز ديالها كيجي زوين. العجينه الا خمرات كتجي زوينه، يعني في كلشي، في اي حاجه كنديروا فيها الخميره، خبز ولا في البريوش ولا في اي حاجه. هانتوما شوفوا كيفاش كتجي العجينه ديالنا. المهم كلشي كيعرف يعجن الخبز، كلشي كيعرف يدير الخبز، ولكن كاين شي بنات اللي ما تيبغيش تقول لك ما تيصدقش لينا الخبز خفيف من الداخل. يعني هذا واحد من اسرار النجاح ديال الخبز، هو ان العجينه ما تكونش قاصحه وانكم تخليوها تخمر. دابا البنات كيف كتشوفوا انا قسمت العجينه ديالي هنايا على كويرات. درت يعني خبيزات تقريبا كبار شويه ماشي صغارين. قسمتها على 8. انا كنحاول يعني بحال هكا ملي كنكون كنعجن كندير يعني كميه كبيره باش هكا كنحتفظ به في المجمد، ما كنبقاش كنعجن كل نهار. وهنايا كندوزو في البلبوله ديال الشعير، هذه الرقيقه ديال البلاد هذه البنات. جابت ماما منها شويه مره كندير منها بحال هكا. كتعجبني انايا البلبوله ديال الشعير، الخبز ديالها كيجي بنين الصراحه. كنبقى كندوزو بحال هكا، كندير ليه لا ما لا والو، غير بحال هكا وصافي. يعني كيكون غير شويه مرشوش ماشي عامر بزاف. صافي كنبقى مستمره بهذه الطريقه. المهم البنات دابا كيف كتشوفوا انا كرست الخبز ديالي، غادا نغطيه. ضروري نغطيه مزيان لان كتعرفوا دابا كاين البرد. ضروري يتغطى مزيان الخبز باش يخمر ليا، سينو ما يخمرش. عندنا البنات الموت ديال البرد. دابا غادا نغطيه وغادا نخليه حتى يخمر، وغادا ندوز باش نوجد الغدا. المهم البنات دابا كيف كتشوفوا حطيت الدجاج في الطاجين باش نصب. ما لقيتش البصله، تقادت ليا البصله واليوم الحد. المهم كاين واحد الخضار حدايا هنايا كيكون في الحد في الصباح،
تيبقى يعني تيفرش، فغادا نمشي عنده نجيب البصله وغادا نديكم معايا. المهم البنات دابا انا غادا خارجه. صراحه راه كنحشم على البنات من اني نصور في الزنقه ولا شي حاجه، كتجيني في شكل كنقول الناس غيبقاو يشوفوا فيا بلودي مسطيه، ولكن معليش الله يكون اليوم حال، حيت بعض المرات كيسد. شوف المهم ورق رايق ليا، عرفت البنات صعيبه باش واحد يبقى يصور في الزنقه يبقى يهضر. صافي هو كاين buongiorno, ci sono cipolle? Cipolle ce ne sono? 1 chilo me lo fa? صافي البنات هي خديت البصله، صراحه عطاني اكثر من كيلو، حسبوا لي بالاورو لان المهم كيعرف راجلي داكشي. ودابا غادا نرجع للدار نمشي ناخذ بعدا شي حلوه لبنتي محمد. انا ما نقدرش نصور شريك الحلوه للدراري ياسمين وفادي. صافي دابا انا غادا نطلع للدار باش نوجد معكم الطاجين. اليوم راه الجو مشمش البنات. المهم كيبان لكم هاد البني هنايا حنايا فين ساكنين يعني شويه قديم، قليل الديور اللي تيكونوا هكا يعني مصلوحين جداد، لان هاد الفيلاجات الصغار الاغلبيه تيكونوا بحال هكا، بالخصوص يعني في التشانطرو مازال اللي يلاه تيتبناو دابا على برا شويه. هذا هو المسجد ديالنا البنات، ها هو راه اونفاس مع الدار ديالي هنايا فين كاين المسجد. دابا غادا نطلع للدار. ودابا البنات انا جيت للدار، كيف كتشوفوا هنايا الدجاج ديالي قطعت البصله ودرت شويه ديال الثومه وشويه ديال المعدنوس. المهم هاد اللحم ديال اليوم للامانه ماما هي اللي جابت مع اللحم من الدار، جابت مع الدجاج. كانت عيطات ليا قالت لي جيو تغداو معايا انا غنصيب الطاجين، عارفه ولادي عزيز عليهم الطاجين. قلت ليها لا صافي غير اجي نتيا. ايوا صدقه جابت معاها اللحم وجات باش نديرو الغدا مجموعين. صافي كتشوفوا معايا درت سكينجبير، كندير شويه بالزيت الخرقوم والابزار، وغادا نضيف الملحه والتحميره، ودرت شويه ديال الماء في الطاجين. من بعد من كيتشحر ليا الدجاج ديالي عاد كنضيف عليه شويه ديال الزيت، هنايا الملحه. صافي البنات هادشي اللي درت فيه، وصافي غادا نخليه حتى يتشحر كيف قلت لكم، عاد غادا نضيف عليه الزيت. هنايا كندير غير شويه ديال الماء باش كنشحرو، عاد من بعد كنضيف عليه الزيت. المهم كل واحد وطريقته، هذه هي طريقتي انا البسيطه المبسطه المهم كنبقاو بحال هكا نحركو حتى كيتشحر لينا مزيان. كاين اللي ما كيشحرش اللحم ديال الطاجين، وكل واحد وطريقته. كيف كتشوفوا معايا بعد ما تشحر ليا الدجاج دابا كنضيف عليه الخضره. المهم انا اليوم غادا نخضر غير بالبطاطا وجلبانه. المهم انا بالنسبه لي الطاجين ديالي دائما كتكون فيه البطاطا، وكنضيف معاه شي حاجه اخرى، بعض المرات خيزو، بعض المرات قرعه، بعض المرات كل مره وشنو لوبيا زيتون، المهم على حسب. اليوم غادا ندير البطاطا وجلبانه. راكم عارفين الدراري الصغار ضروري ما تكون البطاطا في الطاجين، ضروري هي الاساسي وغادا نضيف فوقها جلبانه، وغادا ندير شويه ديال الحامض مصير وفلفله حاره ضروري حتى هي كنديروها من الفوق. صافي البنات يعني طريقه عاديه وبسيطه. كنرش عليه شويه الملح من الفوق وكنغطيه بورق الزبده. الا كان عندكم بلاستيك الغذائي كديروا، لما كانش كديروا ورق الزبده كيساعدنا باش الطاجين ديالنا كيطيب فيه ساعه وهذيك الخضيره ما كتلواش كما كنقولوا. دابا البنات بالماء طاب ليا بالماء خمر ليا الخبز طيبته.
غادي نوجد معايا واحد الكاب كيك بالعصير ديال المندرين هكا باش غادي نديرو بهم الكوتي. يعني محدي انا واقفه في الكوزينه نحاول نقص عليا شويه باش العشيه يلا يبقى ليا الوقت باش نوجد العشاء. راكم عارفين يعني النهار قصير في ساعه كيدوز. دابا غادي نوجد معكم كيف قلت لكم هذا الكاب كيك. بالنسبه لهذا الكاب كيك عندي هنايا درت 3 البيضات، غادي نضيف عليهم نص كاس ديال السكر. درت انا نص كاس اكتفيت به لان هذا المندرين اللي عندي حلو فما غنحتاجش اني نكثر من السكر. غادي نضيف واحد الكاس ديال العصير ديال المندرين جا قد زوينه، وغادي نضيف عليه نص كاس ديال الزيت. غادي نخلط هاد المكونات وعاد غادي نضيف من بعد الخميره والدقيق. دابا بعد ما خلطت غير كيذوب ليا السكر، يعني ما كنخلطش بزاف غير كيذوب السكر وصافي. وغادي نبدا نضيف الدقيق. المهم غادي ندير 2 كيسان وغادي نخلط وغادي نشوف الا كان خاص غادي نزيد مازال. دابا البنات جاني انا مازال شويه خفيف لان كنعرفوا الكاب كيك ما كيبغوش العجينه ديالهم تكون خفيفه بزاف. فغادي نضيف واحد تقريبا نص كاس ديال الدقيق، وغادي نضيف معاه خماره وحده من وزن 15 غرام. صافي وغادي نخلط وغادي نوجد المول ديالي وغادي نعمرهم. صافي البنات هنا بعد ما خلطت الخليط ديالي كيجي على هذا الشكل. دابا غادي نديرو في المول. ودابا كيف كتشوفوا ها هما درت الخليط ديالي هنايا في هاد القوالب ديال الكاب كيك. صافي غنطيب الخبز هو الاول عاد غادي ندخلهم. دابا غندوز ان شاء الله باش غنوجد شي سلطه ولا شي حاجه باش نرافق بها الطاجين. هنا البنات جيت باش نوجد شلاضه باش غادي نرافق بها الطاجين ديالي. مهم عندي هنايا الخس ومطيشه وواحد الحبه ديال خيزو او جزر. صافي غادي نقطعهم وغادي نديرهم هما اللي غادي يكونوا يعني شلاضه اللي غادي نرافق بها الطاجين. المهم نتوما كتشوفوا معايا كنقطع الخس، غندير شلاضه هكا يعني رقيقه ماشي طروفه كبار. صافي غادي نقطع الخس وغادي نقطع المطيشه حتى هي، وغادي نحك هذيك الحبه ديال الجزر وغادي نضيف معاهم واحد العلبه ديال المايس او الذره. المهم بالما طاب ليا الطاجين كيكون طاب عندي كتكون وجدات عندي شليضه حتى هي ووجدت الخبز. المهم كنحاول ما امكن ان نقص عليا بحال هكا. كنكونوا واقفين في الكوزينه نحاولوا اننا نقصوا علينا بزاف ديال الحوايج في نفس الوقت. وحتى هذاك الكاب كيك حتى هما غادي نطيبهم زعما من بعد الخبز كيكون الفران ديجا سخون، فكنسهلوا علينا بحال هكا باش هكا الكوتي ديالنا كيكون موجود. المهم البنات راني غير حاولت نختصر لكم، راكم عارفين النهار راه كيدوز عامر اكثر من هكا، ماشي كيدوز كامل في الكوزينه. كاين دوش للدراري، كاين الصبين، كاين بزاف ديال الحوايج. من طبيعه الحال ما غاديش نقدر نصور كل شيء لان الفيديو خاصها تكون فيه 12 ساعه الا بغيت نصور كل شيء بالتفصيل. فكنحاول يعني غير هكا الحوايج اللي مهمين وصافي. اما الشيء الاخر ان شاء الله مره في الفيديوهات اخرين او في روتينات اخرين نبقى كل مره ندخل لكم شي حاجه. فاليوم غادي نشارك معكم الوصفه اللي كندير لشعر بنتي. مهم اشياء مختلفه. نتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش اللي عجبكم كيف العاده طلب منكم انكم تدعموني باللايك. هنايا البنات بعد ما وجدت لي بالنسبه للمايس راه كنغسلو عاد كنضيفو، يعني واخا في العلبه ديالو كنعاود نخوي عليه الماء وتنشلو.
باش نحيد منه داك الماء اللي تيكون مرقد فيه. صافي دابا غادا نخليها حتى يقرب الغدا. طيب لي الطاجين وطيب لي الخبز، عاد غادا ندير فيها الملحه وشويه البزار وشويه الحامض. دابا البنات كيف كتشوفوا معايا الخبز ديالي ها هو بعد ما طاب، هانتوما كتشوفوا كيجي محمر كيجي زوين كيف كتشوفوا معايا. صراحه بحال هكا كندير مره كندير هكا كنعجن يعني بكثره وتيبقى ليا. هانتوما تشوفوا كيفاش كيجي من الداخل، كيجي خفيف وكيجي زوين. هانتوما صراحه كيجي زوين كيف قلت لكم، وكيبقى يعني صحي بما اننا درنا فيه داك الخليط ديال الحبوب هكا. المهم دابا البنات غادي ندوزو ان شاء الله باش نتغداو. ودابا البنات كيف كتشوفوا معايا ها هو الغدا ديالنا بعد ما وجد. هنايا الخبيز ديالي راه هو كتشوفوا محمد مسكين كيبكي مضربو ياسمين، والطويجين ديالنا والشليضه. صافي هذا هو غدانا بالنسبه اليوم البسيط جدا. وصافي غنتغداو وان شاء الله نكملوا مع بعضنا نهارنا. ياسمين الوصفه ديال الشعر. هنايا البنات بعد ما تغدينا جيت كنوجد لياسمين الماسك اللي كندير لشعرها. انا دخلته في هذا الروتين باش هكا البنات على حساب البنات اللي كانوا طلبوها مني في واحد الروتين، كانوا شافوا الشعر ديال بنتي وقلت لهم اني كنستعمل ليها واحد الماسك، وطلبوا مني اني نشارك معاهم شنو كنستعمل ليها لشعرها والمنتوج اللي كنغسل ليها به شعرها او شامبو اللي كنستعمل لبنتي. فاليوم غادا نشارك معكم هذا الشيء. المهم عندي هنايا مايونيز. بالنسبه لهذا المايونيز البنات راه مايونيز منزلي اللي سبق ليا وحضرته معاكم في القناه. غتلقاو الوصفه ديالو في القناه. غادي نحتاجوا المايونيز كيف قلت لكم منزلي، لانه البنات صراحه انا هنا في ايطاليا مده طويله وانا تنقلب على المايونيز اللي يكون ما فيش اتشيتو ديفينو، ولكن ما لقيت حتى شي ماركه اللي ما فيهاش اتشيتو ديفينو. فلهذا يعني صافي بقيت كنستعمل هذا كنوجدو في الدار. يعني كيكون صراحه كيجي زوين بزاف. ما تفرقوش بينه وبين الاتشيتو الاخر، بينه وبين المايونيز الاخر اللي كيتباع، وحتى القوام ديالو كيجي مزيان. والحمد لله كانوا بزاف ديال البنات اللي جربوه وقالوا لي انه نجح معاهم. المهم لهذا الماسك هذا اللي غندير لشعر بنتي غادا نحتاج اصفر بيضه، وغادا نحتاج معاه حبه ديال الموز. مهم هنايا انا غادا ندير حبه كامله. شعر بنتي طويل، الا كان عندكم يعني شعر وليداتكم قصار ما كتحتاجوش، يعني كديروا غير نص حبه. ومن الاحسن البنان يكون طايب، يعني يكون مرطب مزيان ما يكونش خضر. وهنايا غادا نضيف 2 معالق ديال المايونيز، وغادا نضيف معاهم 2 معالق ديال زيت الزيتون. في الصيف كنضيف زيت الكوك، ودابا في البرد كندير ليها زيت الزيتون لان زيت الكوكو كنعرفوه كيجمد. صافي البنات هنا كيف كتشوفوا معايا كندير هاد المكونات كاملين وغادا نطحنهم. ضروري تطحنوها البنات، ولا كان عندكم شي ليبه تستعملوها يعني من بعد ما طحنوا دوزوا في الليبه باش ما كيكونوش هذوك الحبيبات ديال البنان، لان كيلصقوا لنا في الشعر وما صعيب باش نحيدوهم من بعد، ما كيبغوش يتحيدوا لنا بسرعه. صافي هنا بعد ما طحنتو غتشوفوا معايا الشكل ديالو كيفاش تيجي. وهنايا هذا هو الشكل ديالو البنات، هكا كيجي هاد الخليط ديالنا. بصراحه راه كيجي زوين بزاف هاد الماسك، يعني غير استعملوه البنات راه ما غاديش تندموا عليه. هنايا بعد ما خلطت لها الماسك طلعت عندهم السطح كانوا طالعين كيلعبوا. المهم هانتوما كتشوفوا هنايا كنمشط ليها شعرها وكنبقى كندهن ليها بهذاك الماسك اللي وجدت. هنايا كنقول لها شدي شعرك والو ما سمعتنيش، دايره الكوفيات في ودنيها تحيتهم ليها سمعتني. صافي وكنبقى كندهن ليها شعرها. المهم نتوما كل واحد يعني دهنوه بالطريقه اللي بغيتو. المهم هو ان الشعر كامل يكون واصل لهداك الماسك، ومن بعد ما كندهنو كندوز ليه المشطه
كنمشطو. هنايا غادا نوريكم حتى شامبو اللي كنستعمل ليها، اللي صراحه زوين بزاف، كنستعملو انا لوليداتي كاملين والحمد لله يعني شعرهم زوين، تيوافق ليهم. وراه كاين حتى في المغرب بالنسبه للبنات اللي كاينين في المغرب، نتوما غتشوفوه معايا. كاين فيه هو بزاف ديال الانواع، يعني كاين ديال التفاح، كاين ديال التفاح الاخضر، كاين ديال حب الملوك، وكاين ديال الكيوي، وكاين هذا اللي غادي تشوفوا معايا اللي هو ديال المشماش، هو اللي كنستعمل انا ليهم. صافي كنبقاو ناخذوا هكا الشعر بشويه بشويه وكندهنوه، ومن بعد كيف قلت لكم كنمشطوه. هنايا بعد ما دهنت لها شعرها كامل كيف كتشوفوا معايا هو مشطو صافي، وكنجمعوا ليها وكنغطيه صافي. ودابا غادي نهبطوا ان شاء الله باش نديروا الكوتي ديالنا، ومن بعد غادا نغسل لها شعرها. وها نتوما معايا. وهذا البنات هو شامبو اللي كنستعمل لبنتي. نتوما كنستعملو كيف قلت لكم وليداتي كاملين. هذا راه البنات ما كيحرقش في العينين. انا ملي كيديروا عامين كنبقى نستعمل اليوم هذا، يعني درتو لولدي الكبير ودابا كنديروا اليوم يعني كاملين. وصافي دابا حنا نزلنا باش كنديروا الكوتي ديالنا ولا كاسكروط كويساتاي وهذوك الكابكيك اللي وجدت معكم دهنتهم بالمربى ودرت ليهم هكا الكوك من الفوق صافي. وحطيت الخبز هكا اللي بغاه وشويه ديال الزبده ديال الفرomاج وشويه ديال العسل وزيت الزيتون. ومن بعد ما سالينا كلينا داكشي قسم الله، شربنا كويس ديال اتاي. المهم راه كنحاول كنختصر، راه ما كنوريكمش كلشي، راه كاين صابون وكاين نشير وكاين مصلوح كاين بزاف، ولكن كنحاول كاين بزاف ديال الحوايج ولكن كنحاول نشارك معكم الحوايج اللي غتستافدوا منهم. صافي دابا كيف شفتوا معايا من بعد ما غسلت ليهم دابا ياسمين كنشف ليها شعرها. نتوما كتشوفوا بعد ما مشطو كندير ليها هكا سيشوار. المهم كنشفو غير هكا، يعني ماشي ما كنديرش ليها لا بياسطره لا حتى شي حاجه باش ما نحرقش ليها شعر البنات. راه كنشوف يعني كاين البعض اللي كيديروا ليهم، كاين اللي كيبداو يديروا لبناتهم بياسطره وهادشي يعني من صغرهم. من الاحسن البنات نتفاداو هادشي، لان الشعر خاصنا نحافظوا عليه يعني من الاول. هادشي هو اللي كيخرج على الشعر صراحه. انا يعني عن تجربتي الخاصه مني كانت ماما هي اللي كتهتم ليا بالشعر ديالي، كان ما شاء الله ملي شديته انا هي درت فيه ما بغيت صافي خسر ليا كامل. فنحاولوا هادشي ما نديروش مع هادشي، علاش انا ما كنحاول مع بنتي يعني نتفادى المشاكل اللي درتهم انا مع الشعر ديالي. فهنايا بعد ما نشفتو لها بالسيشوار في الصيف البنات كندير لها هاد زيت ديال الكوكو. في البرد ما كنديروش لانه كيبرد كيولي الشعر كيبان ملصق كيبان بحال الا موسخ. فكندير ليها غير هاد السيروم اللي غتشوفوا معايا دابا اللي كنجيبو من المغرب كنستعملوا ليها، ما عرفتش باين الاسم ديالو. هذا هو اللي كنستعملو لبنتي، كنجيب معايا هكا قرعه كبيره كتبقى ليا يعني العام كامل. كندير غير نقطه وحده صافي، حيت انا ما كيعجبنيش الشعر يبان فيه راه مزيات ولا شي حاجه. هانتوما كتشوفوا يعني كندير غير نقطه صافي، كنفكها بيديا بحال هكا وكندير ليها يعني غير باش ما يبقاش داك الشواك ولا شي حاجه. مع انه زعما مع هذا الماسك راه كيكون الشعر كيتغذى مزيان كيكون زوين بلا ما نحتاجو نستعملو فيه حتى شي حاجه. نحاولوا نركزوا ديما على هاد لي بوينت هادو اللي هما اللي كيكونوا شويه ناشفين. وصافي هانتوما كتشوفوا هكا كيكون هذا هو الشعر بعد ما كنساليو هاد الوصفه. صافي دابا بما انه الليل غادا نضفروا ليها، دائما في الليل كندير لها بحال هكا واحد الضفيره باش ما كيتخبلش ليها في الليل ولا شي حاجه. راكم عارفين الصباح كتصبح المدرسه هي قلت لكم في ساعه كيتخبل لها شعرها مع عندها الزهبه رقيقه. صافي غادا نضفر لها وغادي ندوزو باش نوجدوا العشاء. هنايا كيف كتشوفوا معايا درت شويه ديال هذا ديال الكرافس ودرت شويه ديال الخيزو
والبصله وثومه. تقريبا درت واحد حبه ديال البصل متوسطه، ودرت جوج حبات ديال خيزو، ودرت شويه ديال الكرافس غير شويه، تقريبا واحد جوج معالق ديال الكرافس مقطع. كنشحرهم هكا شويه، عاد غادي نضيف عليهم الكفته. يعني هذه هي الطريقه باش نوجدوا لا صلصه بولونييسي. كتجي صراحه زوينه، راه معروفه يعني عند ناس كاملين، يعني من صلصات المعروفين يعني الايطاليين باش كيوجدوا هاد الباستا ديالهم. وبالخصوص هكا يعني في الباستا فورنو، في لازانيا، يعني كتكون هذه الصلصه المعتمده عند اغلبيه الناس. دائما كيديروا هكا الجزر والبصله والكرافس، وهذا الكرافس في الصلصه كيضيفوا له واحد اللذه زوينه البنات. المهم غادي نشحروا شويه، نتوما خليوه ياخذ الوقت ديالو. انا دابا مع تنصور غادي نضيف هنايا الكفته كتبقى على حسب الرغبه، يعني على حسب الكميه اللي بغيتو، ولكن دائما هاد لازانيا كتبغي الكفته يعني بالزيت. انا درت هنايا تقريبا واحد 400 غرام ديال الكفته. صافي كنبقى كنحاول كنحلها هكا. كيف شفتوا معايا انا درت الزيت، ولكن درت غير شويه لان عندي الكفته فيها ليدان، فما نحتاجش نكثر الزيت بزاف باش ما تجينيش عاوتاني ثقيله. درت غير واحد المعلقه ديال الزيت صافي. والكفته راه غتطلق ليا مازال ليدان. فهادي حيدر ظلمت. وسمحوا لي البنات على الاضاءه، دابا مع شويه بدات يظلم الحال، ما كاينش الضوء مزيان. صافي هنايا غادا نبقى نشحر الكفته ديالي تتشحر مزيان، وغادا نزيد عليها صلصه ديال مطيشه. دابا البنات بعد ما تشحرات لي الكفته، ما عرفتش شنو، واش قلت لكم شنو غادا نوجد ولا ما قلتش لكم. المهم انا كنوجد في لاصوص باش غادي نديروا اللازانيا ان شاء الله. اليوم غادي ندير لازانيا للعشاء. في الاغلب يعني نهار الحد دائما كتكون هكا، يا اما باستا فورنو يا اما لازانيا. ديما يعني مره في السيمانه كنديرها لهم لان الوليدات كتعجبهم، وكنلقى عليها الراحه انا لاني كندير كميه كبيره، فكتبقى ليا منها نهار اثنين. كنعرفوا اثنين كتبقى عندنا الروينه ولا عندنا شي شغل على برا خاصنا نمشيو نقضوا تقضيه وداكشي، يعني كنخلي منها، كيبقى ليا منها الغدا باش كيتغداو الوليدات. بطبيعه الحال كان الزوج ديالي خدام فكيتغداو بها الدراري، كنزيد ليهم مع غير شي حاجه بحال هكا بطاطا ولا شي سلطه ولا شي حاجه صافي، وكيتغداو بها كتعجبهم يعني مع من الحوايج القلال اللي كياكلوهم ليا واخا يبقاو. المهم انا درت صلصه الطماطم، دابا غادا ندير درت الاولى القرعه هذيك اللي تتكون مطحونه، وغادا نزيد على هذا الحك اللي كيكون هكا شويه كيبقاو يكونوا باقيين في هذا القطع. صراحه كيعجبني كيعطي فيها حتى واحد اللذه زوينه. صافي وغادا نغطيها، ندير الملحه والابزار ونغطيها ونخليها طيب على خاطرها. وإلا كان عندكم البنات الحبق ضيفوا الحبق حتى هو راه كيجي فيها زوين. انا غندير الملحه لان كندير ملحه شويه بالزيت حيت اللازانيا ديالي ما غاديش نسلقها. صراحه الحبق كيف قلت لكم حتى هو كيضيف له واحد اللذه زوينه كيجي فيها مزيان. غادا نضيف الابزار صافي بحال هكا، وغادا نغطيها ونخليها حتى تطيب لي على خاطرها، ما كتنشفش ليا بزاف لان اللازانيا ما غنسلقهاش كيف قلت لكم باش كتشرب ليا من بعد بحال كطيب ليا في هذاك المرق ديال هاد الصلصه، يعني غير طيب وصافي. وغادا ندوز باش نوجد صلصه البيشاميل. المهم انا تشاركت معكم نهار كامل، كنتمنى ما يجيكمش هذا الفيديو طويل بزاف، ولكن تحت طلب بعض الاخوات اللي قال لي بقاي ديري لنا بحال هكا روتينات، لان الاغلبيه البنات هادشي اللي كيبغيو، كيقول لي حتى ملي تبغي تكوني باغا ديري شي وصفه بقاي دخليها هكا بشي روتين، لان هادشي هو اللي كيبغيو دابا الناس، كيبغيو هكا روتينات اكثر من انك ديري فيديو فيه وصفه وصافي. دابا غادا نغطي وغندوزو باش نوجدو البيشاميل مع بعضنا. دابا البنات كيف كتشوفوا معايا انا درت
نوريكم. درت هنايا الزبده ذوبتها، درت تقريبا 2 معالق كبار ديال الزبده يكونوا عامرين. هانتوما صافي هي دابت لي الزبده. دابا غادي نضيف عليها الدقيق. غندير 3 المعالق كبار دقيق ابيض، 3. المهم صافي ها هو الدقيق درتو. دابا غادي نخلط، نخلطو مزيان باش ميبقاوش هي دوك الحبيبات. وغادي نضيف الحليب ديالي. عندي هنايا نصف لتر ديال الحليب. غادي نضيف الحليب صافي كيكون على هذا الشكل. دابا غادي نضيف الملحه، وغادي ندير معاها شويه ديال الكوزه. كيف قلت لكم نصف لتر ديال الحليب، درت معاه 2 معالق كبار ديال الزبده، ودرت معاه 3 المعالق ديال الدقيق، من طبيعه الحال الدقيق الابيض. دابا غادي نضيف شويه ديال الكوزه، غادي نحكها. دابا البنات بالنسبه للكوزه اللي كنستعمل هي هذه البنات. هانتوما هذه اللي كنشري من هنايا، اغلبيه كنجيبها معايا من المغرب، ولكن من ما تتبقاش عندي كنستعمل هذه. هذه راه كتكون البنات موجوده يعني في اوروسبين وفي كلشي. البنات اللي كيبغيو بحال هكا هاد الحوايج وما تيعرفوش فين يلقاوهم، المهم سميتها نوتشي موسكاتي. هذه انتاري، وكاين ماتشيناتي يعني كاين اللي كتكون مطحونه كتكون جاهزه، ولكن صراحه هذه اللي كتكون باقا هكا صحيحه ملي كتحكوها كتعطي الريحه اكثر من الاخرى اللي كتكون مطحونه. انا جربتها. المهم هذا نحك منها غير شويه ماشي بزاف باش ما نصبحوش ناعسين. دوخنا صراحه. انا هذا البيشاميل ما كانش فيها الكوزه، ما كتعجبنيش، كتعطيها واحد المذاق زوين. وغادي نضيف شويه ديال الملحه صافي، وكنبقى كنخلط حتى كتعقد ليا البيشاميل ديالي وكتوجد صافي بهذه الطريقه هذه. دابا غادي نبقى نحركها، ودائما على نار مهيله كيف كتشوفوا معايا. كتكون نار مهيله باش ما تحرقش لينا وباش ما تكونوش لينا داك الحبيبات. وبالنسبه للبنات اللي كيلقاو معاه مشكل كتحبب ليهم بزاف، الا تحبات لكم يعني دوزوها غير في الطحانه، هذاك الميكسر كطحنوها في الكاسرونه ديالها نيت، هنا ما كيوقع حتى شي مشكل. ولكن الا تبعتوا بحال هكا الخطوات، المهم هو انكم يعني الزبده ما تكونش قليله، يعني يكون دقيق بزاف على الزبده، ما تما فين كتحبب، لان داك الدقيق بحال كيتعجل لينا، ما كيشربش لينا ديك الزبده مزيان. اما لا كانت الزبده كميه مزيانه راه كتجي هي هذيك صافي. البنات دابا غادي نبقى نحرك حتى تعقد ليا، ونتلاقاو باش غادي نوجدوا ان شاء الله اللازانيا مع بعضنا. دابا البنات بالما طابت ليا الصلصه ديالي. نسيت ما قلتش لكم اني غادي نضيف عليها هاد طما ديال كنور، هذه ديال الخضره البنات. ضفت وحده. المهم ضروري نقول لكم شنو درت. البنات اللي كيبغيو يشوفوا العلاب، البنات اللي في ايطاليا كيبغيو بزاف يشوفوا يعني العلاب ديال الحوايج اللي كنستعملوا، باش هكا كاين اللي يلاه ماجيه هنايا وباقا ما كتعرفش بزاف ديال الحوايج. هذا البنات راه كنور ديال الخضر، اغلبيه انا هو اللي كنستعملو بحال هكا غير في الصلصات وهادشي، كيجي زوين حتى في الحريره كيجي زوين بزاف. المهم هو هذا ما فيه لا لحم لا والو، غير ديال الخضره صافي كيف ما كتشوفوا مكتوبه عليه فيجيتالي. ودابا غندوز نوجد العصير. قبل ما وجدت لي الصلصه ديالي الليمون راه فيه الماء مزيان الصراحه، كتشوفوا كيكون اللون ديالو هكا فيه شويه ديال الحموريه. وكاين واحد النوعيه اخرى اللي كتكون حمرا كامله، كيكون حمر بزاف. هذا هو اللي كيعجبني انا. كيعجبك انت داك الاحمر؟
كيكون زوين. هو اصلا مفيد يعني، معروف عند الايطاليين هنايا بالخصوص هذه المنطقه اللي حنا فيها. سميتو طاروكو ياك، هذاك الحمار سميتو طاروكو. سميتو طاروكو. صافي دابا غادا نبقى مستمره نعصر هاد الليمون اللي عندي خارج فيه غديدي ونعاود نتلاقى معاكم. هنا البنات كيف كتشوفوا بعد ما وجدات لي الصلصه ديالي، كيف قلت لكم البنات خليتها شويه جاريه، يعني ما تكونش ناشفه بزاف هذيك الصلصه، يبقى فيها شويه الماء باش هكا يعني كطيب ليا فيها هذيك اللازانيا. كيف شفتوا معايا استعملتها خضراء. وريتكم يعني العلبه ديال اللازانيا اللي غادا نستعمل. كاينه حتى اللازانيا الطريه ولكن انا كنستعمل هذه الصراحه كتجي زوينه. في الاول كنت كنسلقها ولكن من بعد واحد صديقه ديالي ايطاليه قالت لي لا بلاش ما تبقاي تسلقيها، غير ديريها الطريقه. صافي الصراحه جاتني سهله، سهل من انك تسلقيها، لان ملي كنسلقها خاصني نبقى نشفها وداكشي، فهذه جاتني سهله بحال هكا. صافي والمهم الطريقه هانتوما كتشوفوا راه موضحه في الفيديو. كنبقاو كنستمروا بحال هكا، كنديروا طبقه ديال الصلصه وهذيك البيشاميل. صافي وفي الاخر كنغطيو بالبيشاميل والفرماج من بين كل طبقه وطبقه. كندير الفرماج. بالنسبه للفرماج اللي استعملت هو البارميجانو البنات. هذوك 3 القطع بقاو ليا فدرتهم هكا من الفوق، انا غاديين يبقاو. صافي وكنغطيها بالكاغط الومنيوم، عاد كنديرها في الفران على حساب يعني باش طيب ليا زعما. كنغطيها بالكاغط الومنيوم حتى كنحس بها راه طابت. هي ملي كطيب راه كتنفخ، ملي كطيب عاد كنعري عليها وكنخليها تكمل الطياب ديالها وتحمر ليا من الفوق، وما كتاخذش منا زعما شي وقت طويل، في ساعه كتوجد. المهم الطريقه راه باينه وموضحه لكم في الفيديو. البنات كيف كتشوفوا معايا هذا هو الشكل ديال اللازانيا بعد ما وجدات. دابا غادي نقطعوه ان شاء الله. صافي كلشي جاهز الجوع. غادي نوريكم كيفاش كيجي الشكل ديالو من الداخل. مازال سخونه. هانتوما ها هي لازانيا ديالنا بعد ما وجدات. كتجي على هاد الشكل. نوريكم هانتوما البنات كيف شفتوا معايا راه كطيب كي جات زوينه. ايوا صافي هذا هو عشان البنات. ها العصير ديالنا غادي نخوي ليهم نحط لهم طويسلاتهم. راه صافي راه بداو كياكلوا كلشي جا الجوع. المهم البنات هذا هو عشانا، وهكا كتكونوا دوزتوا معايا النهار. نتمنى ما يجيكمش طويل بزاف لان راكم عارفين الروتين ديال النهار كامل شويه كيكون طويل. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش اللي عجبكم ديروا لايك، والسلام عليكم. نتلاقاو في الفيديو